يا مدام انتي معاكي حتة آثار نادرة، راجلك المصري قطعة نادرة. ليه بتنادي على جوزك كده يا محمد حاف؟ قولي لجوزك يا أستاذ محمد. يا أستاذ محمد تحب تشرب إيه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد بقى عن ان انت مختلف مع ياسمين او حتى متفق معاها، فخليني اقولك حاجة. في كمية هجوم وتنمر على ياسمين بصراحة حاجة صعبة جدا، والكلام ده الحقيقة انا لاحظته من الرجالة اكتر من الستات، قبل الستات واكتر من الستات اللي معظمهم طبعا هيجيلهم شلل منها. وهنا بقى رسالتي لياسمين، انت كان ممكن تقدمي النصيحة بعيد عن الاوفر اللي انت فيه ده، لكن للأسف خليني أقولك إن أنتي قاصدة الأوفر ده، وبالفعل اتبعتي أسلوب وطريقة إن أنتي قدرتي تلفتي انتباه ستات كتير أوي في مصر، وشبهتي الراجل كده بإن هو حتة تحفة أثرية فريدة من نوعها، وكأن الراجل حتة التحفة الأثرية ده لا يخطئ. استخفاف بعقول الناس لدرجة إنك بتقولي كلام غير الواقع تماما، وبنسبة كبيرة زيك زي غيرك هدفك ركوب الترند والسلام، عاوزة تقنعي نفسك وتقنعي الناس بكلام للأسف مش موجود على أرض الواقع. رجالة بقى أو ستات، عايزة توجهي رسالة للمجتمع المصري إن الراجل المصري ده مفيهوش عيوب، زي مثلا أشباه الرجال اللي كل يوم مع ست شكل وست مختلفة وهو متجوز وبيعترف ده بكل بجاحة. طيب ايه رأيك يا ياسمين في راجل كل همه مصلحته وراحته وبس؟ ايه رأيك في راجل بيحرم مراته من ابسط حقوقها وهي الكلمة الحلوة؟ طيب ايه رأيك في راجل كده بيمد ايده على مراته كل يوم والتاني؟ ايه رأيك في راجل سايب مراته كده بالشهور ولا بيسأل فيها؟ ايه رأيك في راجل طول الوقت بيهين مراته ويسمعها كلام جارح بسبب او من غير سبب؟ طيب ايه رأيك في راجل كده طول الوقت بيمد ايده على فلوس مراته؟ ايه رأيك بقى في كل الكلام ده يا ياسمين؟ تقريبا لسه مقتنعة بكل الكلام اللي انت بتقوليه؟ الغريبة واللي انا مستغرب له ان انا متأكد مليون المية ان معظم من الكلام اللي انت بتقوليه انت نفسك مش مقتنعة بيه، وكل ده لا سمح الله بسبب ركوب الترند زي رضوى وغيرها. لسه مقتنعة بكلامك ان الراجل المصري تحفة اثرية وما بيغلطش وملاك كده نازل من السما؟ انا في حقيقة الامر لا مع رضوى ولا مع ياسمين. رضوى اللي ما شاء الله كان ليها دور كبير جدا في طلاق ستات كتير وخراب بيوت كتير، ولا مع ياسمين اللي تقريبا مغيبة ومش عايشة الواقع تماما. والكارثة اللي اكبر من كده ان هي عايزة تقنع الناس وتقنع نفسها ان كل الكلام ده صح، سواء بقى دي ولا دي. فللأسف يا عزيزي الكل بيركب الموجة والترند والسلام، واللي بيتظلم في النص شباب وبنات للأسف بيكبروا وهم شاربين كل السموم دي كلها. كل نتائج الكلام ده بتظهر لما بيتجوزوا وبيعيشوا مع بعض حياة فعلية. الحياة تجارب ودروس، والعاقلين بس هم اللي عارفين واجباتهم ايه وحقوقهم ايه. انت بس اللي للأسف متبع شوية مجانين ومركز معاهم ومديلهم أهمية للأسف، أو بتقلب كلامهم ضحك وهزار وسخرية. دي عادتنا كمجتمع مصري. دمتم في رعاية الله وأمنه. سلام.